صحة فطوركم ومرحبا بكم في عدد جديد من استوديو تكسارة بالعربية أعرف نجمة. ضيفنا لنهار اليوم هو إنسان بصح في نفس الوقت وسيلة من وسائل النقل الحديثة. تتحوس على اسمي ولا على الفن تاعي؟ أمين TGV. السلام عليكم، الله يسلمك خويا ياسين، merci beaucoup pour l'invitation. ال cachet ديالك تجيبو انت من وزارة النقل normalement ماشي. اسعد الله مساكم مشاهدينا الافاضل بكل خير واهلا بكم. أوه ياسين، هاد المقدمة بزاف كلاسيكية، بدلها شوية. À tous mes chers amis, on vous dit bonsoir et bienvenue bien sûr avec Cheb Amine TGV. Amin. Amin. لا لا لا. عيطوا لي باش نهضر. إيه باش تهدر ماشي باش تكسر وتخسر. ما يروح غير طيط طيط. عندك الحق، رايحة تروح قاع احتراما للمشاهد. أيا ياسين روح قلع بال TGV، خلينا نضحكوا شوية. ما سر كلمة TGV؟ TGV ماشي انا اللي سميت روحي، سماني l'éditeur، c'était en 2002 ولا 2004 في اول البوم كان عندي. كانوا كاينين الوقت هذاك امين تيتي، امين بوسي، محمد امين، امين الصغير. عيط لي قال لي سجل لي un produit، سجلت له le produit. ومن بعد كي خرج الوقت هذا كانوا les cassettes، ما كانوش les albums les CD كذا. عيط لي قال لي ارواح. ومن بعد انا كي شفت تفاجات بهذاك le surnom، le nom artistique تاع TGV، كي شفته بخي قلت له ما انا ما عجبنيش الحق، لا انا لا العائلة. ومن بعد la chanson هذيك مشات، كانت هاك البيا وتيري عليا، يعني دارت le grand boom. كاين ناس تجيب له اغنية نقية ما يسمعهاش، ماشي مالف بها. هذه اللي حبيت نقول عليك بلي هنا انت راك تقصد كاينين الشعب الجزائري ما يحبش حاجة. ماشي الشعب الجزائري، عندك انت كي تقول لي الشعب الجزائري قاعد تهضر. راني نتبع في الهضرة اسمح لي، ديالك، انت تقول بلي الشعب الجزائري ما يحبش ماشي حاجة نقية. لا لا، وهذه حاجة هذا حد اللي فيها المشري كيطلع عليه costume ما قدي في la taille، سبحان الله. راك تقول بلي الشعب هذه الجزائري انت اللي راك تقول، انا راني قاعد نقول قدام الكاميرات، قلت chacun جميع مواطن جزائري واش يحب. كاين ناس جماعة الليل، كاين ناس النهار، وكان كانت جماعة الليل هي اللي بزاف، وكان راهي circulation في الليل، circulation راهي. اسمح لي، انا كي نشوف فنان يسمي نفسه TGV شغل ماشي تنقص ولا mais كيما نقولوا شوية. اسم TGV. انا شخصيا شغل شوية. وجهة نظرك نحترمها. بارك الله فيك. الكبير. بارك انت عباك قاعد تهضر لي في عفسه، انا هضرت على روحي كي قلعنا. يعطيك Après, الصحة. c'est وانا trop هذه tard. راهي كي قلتها من قبل وافقتك فيها، ما شنيش تبسمت معاك parce que علاش la réalité. جيتي اسمع، d'accord. حبيت نسقسيك، ترفد انت تقدر ترفد الغربال تغطي به الشمس؟ Impossible. صح دوك انت حقيقة عليها كيفاش نور. شنو كيفاش؟ انا ما درتش un crime grappuré، مانيش قاتل اللي كيفاش ولا قادر جابوني، جابوني. بصح هو على لي هو ري ال dauphin، انا سمكة مانيش train، c'est un surnom. وال dauphin هو اللي سمى روحو dauphin، سماوه سماوه رضا طلياني طلياني. اسم. حبيت نسقسيك، انا ماشي اسم درك انت c'est pas à toi de juger est-ce que اسم نفهمك، ماشي انت اللي تجي. واش حبيت نقول لك جابوني parce que عينيه مجبودين، طلياني parce que قال لهم parce que انا حطها بزاف كانوا يعيطوا لي طلياني، وانت TGV علاش TGV؟ أنا قلت لك علاش. Parce que rapide. اني قلت لك علاش. راماجي في الهضرة شغل تدر. شريك يا على خاه بالك اسلام، اسمعني هاد بيا واش الهضرة نقول. هادي بعدا. دركا واش حنقول لك؟ اسمعني اسمعني، كي نقول لك اسمعني شوف معايا شوف معايا، سمع عينيك حطهم فيا باش نتفاهموا. ايوا كي نقول لك اسمعني باش ت concentrer معايا، parce que كي نقول لك اسمعني وتشوف هكا في بالي تولي في راسي انا ماكش قاعد تقيم فيا. انا le fait اللي راني قاعد نهضر معاك، يعني directement نهضر معاك ونشوف معاك في معاك عينيك. ما راني معاك ما صح. راني معاك. ماشي يسمى ماشي الرماجي الهضرة، parce que كاينين صوالح نقدر نتقبلهم منك، بصح كاينين صوالح باش ما نقيسوش بعضنا في ما نطعنوش شخصيات بعضنا، نقدر نتقبل كل شيء. انا قاعد نهضر معاك، انا كي كنت تهضر ما قلتلكش activé، ما لا تسمعني من début. Parce que راك تروح كيما نقولوا راح لي Je vais droit au but. احترم la façon تاع الهضرة تاعك. انت واش زدت للموسيقى الجزائرية؟ حبيت نسقسيك، انا زدت صوالح بزاف. باريس. اسمع، ماشي لا، لا، لا. للموسيقى الجزائرية، الموسيقى يا اخي ماشي جزائرية، الموسيقى c'est une chose universelle عالمية. L'autotune هذا. اسمع، انا كي بديت نغني ما صح كانش ولا؟ L'autotune. انا كي بديت نغني ما كانش l'autotune. انا نغني لك ب l'autotune، كي تحطيني l'autotune، كي تنحي l'autotune نغني لك بلا l'autotune. انا كان نستخبر لك في وجهك نحرقه لك، على بالك، وكان قدام نستخبر وجهك نحرقه لك. باش سبحان الله. واش دخلك في اسمي؟ كان انت normalement نحكي لك ال cachet حكاية، ديالك اسمع، عرفت منين اسمع، تجيبو؟ دقيقة، اسمح لي، دير اسمح لي، ال cachet ديالك تجيبو انت من وزارة النقل normalement، ماشي انتوما حقارين، تقول لي وزير النقل، انت تقول لي راه جيب وحده تاعك وزير النقل، عباك انت normalement تخدم éboueur. يا ولدي خليني ساكت باش éboueur. خليني ساكت. احتراماتنا لعمالنا. bien sûr، كل احترامات. خليني ساكت العمال النظافه، parce que هذاك الدبلوم تاعو il est plus valable que تاعك انت. بصح خير من ديالك ثاني. لا لا، plus valable. من ديالي، خير من ديالك. انا هذاك انت هذاك عار الجري. عار، ماشي هذاك عار. الجري. واش هادي؟ خلينا نولوا، هاي نولوا الموضوع اخر دوكا، هاي نولوا الموضوع اخر. شبيك امين؟ امين، يا امين، يا امين، لا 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 لا. امين خلاص. استنى يا سيدي. خلاص خلاص حبيبي، يا امين، لا كسر les caméras، les caméras. شوف منك حاجه. les caméras امين، les caméras فوق. تقلق امين وما حبش يكمل معنا الحصه، حتى اضطرينا باش نقولوا له caméra cachée. وعلاش ضربتو هكذاك؟ واش كان واش صرا لك امين؟ شريكي قاسنا في الشخصية tout simplement. انت اللي قاسك في الشخصيه؟ حاجة باينه، c'est logique، كي تروح لك la personnalité ماكش انسان، t'es plus un être humain. طيش روحك، ما ديرش روحك من البشر. بصح انت كي ما تكونش بشر تقدر تكون وسيلة نقل، ياك انت TGV. هذه حاله راني فيها. ها. الله يا اخويا. امين، ندخلوه معليش. دخلوا كي قلت لي caméra cachée، ça y est. ادخل سلام. خلاها. اسمح لي يا اخوي. انا ثاني كان راني مبليسي شغل راني. يا سي امين، حبينا غير نقلقوك باش نشوفوا السرعة نتاع ال TGV. عباك العفسة انا اللي شغل كي قلت لي عباك والله غير كل شيء كان bien، الكلمة شغل اللي déjà من قبيل وانا القرعة غير تتعمر تتعمر تتعمر، عباك وانا كذا كي قال لي انت يا عار. خويا امين، حابين نوريك لك التقرير اللي مازال ما شفتوش ودرت هذا كاع، نشوفوه برك. ما كان شفتو problème. راح نشوفوه برك، تمام. الشاب أمين TGV من مغني سطايفي لمغني الراي، يعشق كثيرا الظهور في الشاشة. صرح في إحدى الجرائد أنه يحصل على أكثر من 16 مليون في الساعة الواحدة، إلا أن هذا الأخير يأخذها بطرق ملتوية وغير قانونية. جل أغانيه تحتوي على كلمات بذيئة وغير أخلاقية ولا علاقة لها بالفن، همه الوحيد الربح السريع للمال. سحبت رخصة سياقة أمين TGV العديد من المرات، إلا أن هذا الأخير يستعمل نفوذه لاسترجاعها. فهل أمين فعلا ابن شخصية مرموقة في الدولة، أم أنه يستعمل بما يعرف بالرشوة؟ شنو مدخليني في حيط يا اخو، والله العظيم. صافي انت كون شفت هذا واش صرا يا هذاك الرشوة وكذا، من بعد يقول لك شكون اللي دار les montages العفسة شريك، من بعد تحط بالترنفيس في العين. صحة رمضانكم، يدخل عليكم بالخير والهنا والبركة، وإن شاء الله يا ربي هذا العام اللي ما عندوش الله يعطيه، واللي مريض الله يشافيه، واللي محبوس الله يطلق سراحه، وإن شاء الله يا ربي يعطينا الخير والهنا، واللي ما عنده السكنة تعود عنده، واللي ماشي خدام يخدم، et cetera et cetera. نموت عليكم، يعطيكم الصحة خاوتي. ياسين دارها بيا، اسلام الله يطول في عمرك، l'équipe technique، الجماعة aussi اللي راهم في les coulisses، اللي راهم من اللورا نسمعوهم وما نشوفوهمش، في خاطركم aussi.